بسم الله، توكلنا عليك يا الله. اليوم مع بنت زينب راح نديرو شخشوخه. انا كنت سبق وين درتها parce que باش ما يكونش الفيديو طويل عليكم، واني درت معكم نفس العجينة تاع عجينه المحاجب. نخلي لكم الرابط في صندوق الوصف وتقدروا ديروها عادي. بك هذاك محاجب وهذه شخشوخه مدورة واحدة فوق واحدة وتفتو، ما كان حتى حاجة صعيبة. هاو الكفتات تاعنا، انا سبق لي وين درتو باش ما يجيناش الفيديو طويل. نروحوا للمقادير. هنا واش عندنا؟ عندنا دوكا على حسب الامكانيات، كل واحد واش حب، حب الدجاج، حب اللحم، حب البقري، حب واش حب. وهنا انا عندي شوية لحم غنمي. نسحق له زوج حبات كبار تاع البصله، ونسحق له زوج حبات طوماطيش كبار. انا درت الطوماطيش اللي خدمتها معاكم. نسحق له 3 سنينات توم، نسحق له شوية حميصه، شوية ملح على حساب الطنجره تاعكم، وطوماطيش كيف كيف. انا درت هنا مغرو زوج حتى زوج مغارف، نتوما على حساب كيفاش تجيكم المرقه بيضة ولا حمراء تزيدوا لها. ونسحقوا les épices، راس الحانوت. كيما نعرفوا اللحم الغنمي ما يحبش les épices، الدجاج يحب les épices، بصح الغنمي نخلوا له الذوق تاعو. انا راح ندير هنا شوية راس الحانوت وشوية فلفل الكحل و normalement عكري. انا مادام راني خادمه الطوماطيش تاعي بالعكري كيما سبق لي تاني ودرتها معاكم، ونخلي لكم تاني الرابط في صندوق الوصف، خدمتها بالعكري، ça veut dire ما راحش ندير العكري لهنايا. عندنا ربطه حشيش. نروحوا direct لطريقه الطهي. هنايا درنا شوية كمية زوج مغارف كبار تاع زيت، نديروا لهم واحد نص مغرف كبيرة تاع زبدة ولا سمن ولا مارغرين اللي عندكم. نديروا اللحم تاعنا، نقلوه très très bien قبل ما نديرو البصل، قبل ما حتى نشوفو هذه البيوضيه. هايليك هايليك. هنا بعد ما قليناه نرمو البصله تاعنا. كيما نعرفو الشخشوخه تحب البصله، تحب البصله. نقلو البصله تاعنا حتى تولي transparente، حتى تولي transparente شفافة، باش نرمو les ingrédients اللي بقاو. انا ندير لكم في الشخشوخه تاعنا تاع سيدي عيسى. هنا بعد ما ذبلت لنا كاع البصله نروحو نرمو طوماطيش تاعنا المرحيه هكذا. كل حاجة نرموها نخلوها تتقلى لو كان 10 دقائق، البنه كاع يتك في التقليه. نجو هنايا نرمو الطوماطيش المصبره تاعنا، نرمو لها سنينات الثوم اللي قلت لكم عليهم 3 ولا 4. رشه فلفل الكحل، وشوية راس الحانوت هكا. نخلطوهم. هنايا صح كاع يتيك في الطياب في التقليه، تقلو نص ساعة ساعة عادي باش تجي بنينه. هنايا انايا نرمي نص ربطه حشيش هكا بلا ما نقطعها باش ما تكحليش المرقه، نرميها هكا ومن بعد نحيها. نرمي الحميصه تاعنا، نديرو مغرف كبيرة تاع ملح. هنا ما قلت لكمش باللي نرمو حبيبه حار من بعد شوية كي نمرق نرمي حبه حار، طلق لنا البنه تاعها، هي تجي حارة تاع. تاع المسيليين وبوسعاديين، سيدي عيسى تجي حارة. بصح انا كي عندي دراري تما نطلقها غير تطلق لي غير الريحة تاعها هكذا. نخليها تتقلى شوية ومن بعد تيك نمرقها. هنا بعد ما خليتها واحد الربع ساعة حتى 20 دقيقة على نار قليله تتقلى حتى نذابت البصله الثوم ذاب كلش مع بعضها هكا. نروحو نمرقوها. هنايا نرمي الحار تاعنا ونغلق الكيكوطه تاعي. هاي الشخشوخه تاعنا بعد ما حضرت. هنا فورت الفتات تاعنا ومن بعد خلطت المرقه مع الفتات في كسرونه، درت لهم شوية زبدة وحطيتهم وديكوريتهم كيما راكم تشوفوا. بالصحة والهنا.